اسمعوا يا جماعة، لن يجيب على هذا السؤال وما بعده. النووي جهمي أم لا؟ ما حكم منكر علو الله؟ لن تستطيع أن تجيب. النووي جهمي أم لا؟ وأنا مفارقة مع النووي وغير النووي. أنا طول النهار أسألك سؤال، النووي جهمي أم لا؟ محمد شمس الدين، النووي جهمي أم لا؟ أنا هدي خالص، الناس بتقول لي أسأل الله ألا تهرب. مصطفى الشرقاوي سأله أكتر من 30 مرة، ده مش على سبيل المبالغة، فعلا أكتر من 30 مرة، النووي جهمي أم لا؟ يتهرب من الإجابة ويقفل السكة من غير ما يجاوب. طب ايه يا محمد؟ المفروض يا محمد انك عملت كتاب اسمه عقيدة النووي وبيان قول السلف فيها، وادعيت انه اول صفة كذا وكذا وانكر كذا وكذا، وبعدين جبت كلام اهل العلم في ان من يقول كذا وكذا يبقى جهمي، وقلت من وافق الجهمية في مسألة كان جهميا، والجهمية عندك كفار، والنووي انت نفيت عنه عذر الجهل وقلت بلغته النصوص وفهمها وحرفها. طيب ليه مش بتقول النووي جهمي؟ مش انت قلت مبتدع وبينت للناس الحق الذي تعتقده؟ مش انت ألفت كتاب وسميته عقيدة النووي وبيان قول السلف فيها؟ الراجل بيسألك النووي جهمي ولا لا، ملزم تجاوب وتبين الحق الذي تعتقده. انت ما سميتش كتابك تأويل الصفات وبيان قول السلف فيه، انت قلت عقيدة النووي، بنسألك عن عقيدة النووي جاوب. انت ما سبتناش ولا سبت أتباعك يخمنوا النووي مبتدع ولا لا، سيبنا ليه نخمن النووي جهمي ولا لا؟ مش هو بيان حق؟ فين بيان الحق؟ لكن هو نزل على النووي الحكم بالتبديع عينا ووقف بعيد يتفرج. يلا يا شباب كفروه وانا مستنيكم بره، انا ماليش دعوه. جهمي ولا لا؟ ما يقولناش. طب النووي كافر ولا لا؟ يقول هو على حسب، لو الاشاعره كفار هيبقى زيهم، ولو مش كفار مش هيبقى كافر، ولو طلعوا كفار وهو لا يفهم او جاهل هيتعامل معامله خاصه. يا عم احنا بنسالك عن قولك انت، لما انت عامل نفسك عالم وتبين الحق سايبنا نحل فوازير ليه؟ لو مش قادر تتكلم اركن بقى على جنب وسيبنا احنا اللي نقرر عقيده النووي. ما هو مش بمزاجك، خد يا ابني خلاص روح يا ابني. هو لو قال النووي جهمي هنساله ليه؟ هيقول عشان قلب اقوال الجهميه. هنقول له جزء كبير من الاقوال اللي نسبتها للنووي قالها ابن حبان وابن الجوزي، دافعت ليه عن ناس هم حسب قاعدتك جهميه. فالحقيقه احنا مش عارفين محمد شمس عايز ايه. يقول لك النووي وابن حجر مبتدعه عشان الائمه قالوا من قال كذا فهو جهمي، تقول له طيب النووي جهمي؟ يهرب. الخوارج والروافض وقعوا في اخطاء عظيمه بسبب منهجهم الفاسد في تنزيل الاحكام على الناس، كانوا بيجادلوا الناس بنفس الطريقه دي، يجيبوا لك نصوص مغلظه في قتال المسلمين وفي قتل المسلم وفي سائر الكبائر وبعدين ينزلوها على الصحابه. الاحكام لما تنزل على المعين ليها شروط وموانع، مش بزراميط هي.